Anecdote اللي درناها شافي عليها مهدي في تونس، على كل حال في تونس زقينا له، زقيت له انا في التليفون، je me suis fait passer pour un journaliste tunisien وقلت له انا هضرت بالتونسيه على بالك، قلت له سرباح، قلت له سي سرباح، قلت له احنا انا صحفي من تونس، احنا على بالنا ال point faible تاعك وين. مسكين الله يرحمه والله. ومن بعد احنا سكتنا، كان معايا كديس الله يرحمه في la chambre. ومن بعد خرجنا، كي خرجنا باك لحقنا العشيه، خرجنا باش خرجنا نمشوا شويه، وجا لي هكذا قال لي على بالك فاقوا بال point faible تاعنا. قال لي parce que nerveux. ومن بعد تمتمت قلت له لا لا، قلت له احنا اللي سكينا لك. تملت كان الله يرحمه، الله يرحمه. تعرف عندما يبدا المباراة ما لازمش تضحك معاه ولا، ولكن كنا احنا على بالنا باللي هو يتقلق شويه، كنا يعني ربي يغفر لنا على كل حال، هو حتى هو يغفر لنا، كنا نحاولوا يعني اللي باش l'ambiance، pour créer un peu l'ambiance هكذا نبيكيوه شوية ويشعل. ولكن يعني على العموم انا نقول كان الناس طيب، يعني nerveux هذا هو، يعني يتنرفز يعني بسرعه، ولكن قلبه بيض كما الثلج. هذا واش نقدر نقول عليه، ربي يرحمه ويوسع عليه.